نشرب فيها. شبعوا. كنتي لي انا بغيت نصبو بشوي الخطبة ديال البارح اللي قالت لك ماما خليهم. سبحان الله، شوفي الكتاب اللي سير با لطيفة جي راه غيبرد هاد الخير والبارد هذا البنات. انا بدي جينا لضيعة عوة على اساس نتغداو فيه، ولكن ما فيهاش الماء، هي calme وزوينه كتصلح ان الواحد يتغدى فيها. شوفوا دوك الخرفان زوينين، راهو ما مساكن تاع راهو هي الجو ديالها زوين، ولكن حنا مولفين ديك الساعة كان فيها الماء تجي تتجلس، للاسف نشفات. وقيلا كاينه شي عين تما. تنشرب فيها. بسم الله. الله الله، شحال بارد. لطيفة هاي تشربي الماء. ايوا ما كتبش لينا البنات اننا نتغداو تما في ضيعة عوا، غنمشيو واحد البلاصة زوينة بزاف لكم حتى الاخر. ما تنساونيش من ال like ديالكم، التعاليق ديالكم، مازال ما اشترك في القناة اشترك باش القناة ديالنا تكبر والعائلة ديالنا تكبر. Let's go. هذا الفيديو كله نشاط وحيوية وطبيعه الطبيعة. حيت حنا دابا لا العكس، حيت الدخلة ديال افران هي كيكون فيها الشجر. دابا حنا بحال غادي جيت ايموزار كنضرب راه حتى عاوتاني جيت ايموزار شوية شوية، ماشي بحال افران، ماشي بحال افران. شبعوا. اختي قالت لي ما تصورينيش دابا. زيد لك كان بركة على الفخر. لا فاخر زربتي عليا بالدار والده واحد الزربه خايبة. قلتي لي انا بغيت نصبو باقي الوقت. زعما غيسخن مريم عاد دغيا ان شاء الله. خصك عفيت كاينه ريحه تبارك الله. نتوما البنات اول حاجة درناها مع حطينا الطبلة والكراسه، حنا باقي كنجيبو فرحيل انا واختي حيت ال parking بعيد تما فين بلاصينا. المهم ما علينا، هادو هما الاجواء ديال الاستمتاع. اختي مشات كتقدي العافية فين غادي نطيبو، bien sûr que نطيبو الطاجين، والوالدة حتى هي بدات كتنصب وانا كنصور فيها، وفي نفس الوقت كنتعاون معاهم. جيبي هادي راه مشيت جبت شوية ديال الحطب حيت كان خاص، غير هو ما كانش اللي يصورني صراحة. انا كنجيب الحطب، شفتوا ال parking راه بعيد شوية، زعما تما فين كتستاسيوني الطوموبيل بعيد على تما فين، يعني فين غادي تجلس تاكل، mais ماشي مشكل. هاد البلاصة كنا دايزين لضايه عوا وبانت الوالدة، ولكن فضلنا نمشيو ضايه عوا هي الاولى. فاش مشينا ما لقيناش فيها الماء جينا لهنا، ومن بعد اكتشفوا بان هاد البلاصة سميتها lac زروق، وصراحة زوينة بزاف. التقنيات ديال ماما في الخرجه. اييه راه التقنيات ديال سنين هادي، راه من الصغر هادشي ياك معلوم. عجباتني هاد البلاصة، افران والنواحي ديالها وايموزار، اي بلاصة مشيتو ليها كتكون غزاله. جبت لكم هاد الوريدات، الوريدات ما كاينش اللي صورني، اختي مشغولة واختي الاخرى كمعاونه ماما كطيب الغدا، وانا بغيت نستغل ما حد كاينه الوقيته زوينة. انا غنصور لكم شي خرفان راهم لهي. السلام عليكم. هاد الخرفان ديال العيد. يعني ما غيتباعوش في العيد. هانتوما تشوفوا. قال لي غير ديال الصراحة زعما راني فهمت شي حاجه، راه ما فاهم والو، ولكن على حسب ما شرح ليا قال لك ما تيبيعوهمش، ولكن راه غيكونوا ناضيين، غتكون اللحم يا سلام. نمشيو نطلعوا على الطاجين نشوفوا فين نوصل. هانتوما معايا الوريدات. واش اللحم هادي يا ماما؟ ايوا شتي دابا ماش درتيه؟ شنو؟ ماشي ها. حشومه عليك، مشيت صورت الخرفان. هانتي. مشيت صورت الخرفان، قلت ليه واش شحال داير داك الخير؟ قلتيها لي. قال لي راه هادو غير ديال الكسيبه. ماشي الكسيبه، السري الكسيبه. قال لي بسم الله، بشوية باش ما يتهرش. قال لك طلعي كاع نشوف. وشحال ضحكات عليا اختي، قالت لي ول دابا ما عرفتيهم واش ديال الكتيبة ولا ديال الصراحه. هو قال لي راه ديال الصراحة وديال الصراحة ما كيتباعوش، يعني ماشي ديال الكسيبه. قالت لي سولتي على اساس بيت دي معاك الخروف من افران حتى الاكادير، وعلاش لا؟ كون كانوا ديال البيع كون ديناه. واحد الجو البنات غزال، عرفتوا راه كاين الموت ديال البرد ومصيفه، ولكن واخا هكاك مع شعلنا العافية سخنات البلاصة شويه. الطويجين ديالنا كيطيب فوق العواد، شكون عزيز عليه يطيب فوق العواد؟ انا بعدا كيحمقني. القطبان ديال البارح قالت لك ماما خليهم. سبحان الله، شوفي الكتاب اليوم كنا بغينا نفطروا بهم. عاود بغينا نديهم ايه فيتين. شوف سبحان الله، العين كاع اللي البلاصة كاع اللي ما درناش ليها الحساب هي اللي جينا ليها. داكشي اللي كاين. قالك تمشي فيما مشاك الله وحليك تما. هاد الكبده ناري شحال زوينة. هادي؟ بنينه تبارك الله. شكون خدتي هادي؟ بزاف. ما يسيتني زعما اش كتصور. مريم. يخوي شوية هنا، عطيهم هنا. سير با لطيفة، جي راه غيبرد هاد الخير. بسم الله. لا لا، واش نكملوا النقاش ديال البارح؟ بسم الله. ولكن البارح كان فينا سبحان الله، شوف حنا كاع مبروغرامين لي هكا. والبارد هذا البنات. انا بعدا دفيت. صح، حتى انا نيت. كان اقتراح نبع الحنان، الوالدة الله يخليها لينا قالت لنا عرفتوا اش ديروا، اجيو تشعلوا العافية هنايا، حيت هذيك العافية تما بعيدة عليكم باش هكا تسخنوا، لانه صافي تكزينا من رجلينا. surtout انا جاية لابسه الصايه، الصيف مصيفه زعما بكل ما تحمل الكلمة من معنى. صافي تكزيت من هذا من رجليا. درنا هاد البريد ديال اتاي باش نشربو ونسخنو واحد شوية مع هاد الجو، ندفيو وناكلو شوية ديال التقيوتات. واخا الطاجين ديالنا وجد، عرفتو واحد الريحة يا سلام. عرفتي انا قلت لكم انا كتحمقني الماكلة اللي طايبه على الحطب. شوف تبارك الله الطاجين ديال الوالدة طلع يا سلام. الوالدة اللي نصبات واختي قابلات قدو المسائل يا سلام. طاجين ديال الغنمي بالبصله وخيزو والزيتون يا سلام. عين فيتال تغدينا في لاك زروق كيتجا لي سميتو، وجينا لعين فيتال. عين فيتال من البلاصة الاخرى اللي قدو. هما. انا عاوتاني الطبيعة فشكال سبحان الله العظيم. ما كاين ما احسن من الخرجات اللي ما كيكونش ال programme. تغدينا ومشينا للدار، قلنا باقي الحال باش نمشيو لعين فيتال نديرو الكاسكروت. خليت اختي وجدات كلشي، مشيت انا تقديت اللوازم ديال الكاسكروت من ال pâtisserie، وجينا هنا استمتعوا بهاد الكويس ديال اتاي في هاد الاجواء الجميله. سبحان الله العظيم، ما تقولوش بان راه بلاصة وحده راه افران، هاد المناظر كلهم في افران، mais كل بلاصة كتختلف على اختها. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش من like ديالكم، التعليق ديالكم. الى اللقاء، الى فيديو جديد ان شاء الله.